هيا بنا إلى المونديال. تؤثر ولا تؤثر؟ المهاد جاهز يا شيخ. احنا في امز مازن اخويا يوسف، وغادي نعيشوا معاه واحد النهار اللي ناضي بزاف. جيش عنده انا وسنفوره، رحب بينا. تحياتي خويا يوسف. الله يكبر بيك خويا، الله يحفظك. النهار كبير هذا، مرحبا بعائلة الطويلة كاملة. الله يكبر بيك اخويا، الله يحفظك خويا يوسف. اليوم غادي نمشيو مع يوسف في الموطن ديالو انا والزين ديالي سنفيرة، وغادي نعيشوا مع النايرة في الطويرة ان شاء الله. الدراري غنتحركوا بالمطار، نمشيو للبلاصة فين كيسكن يوسف بعيدة شوية على أمزميز، غنتحركوا ان شاء الله وغادي تعيشوا معنا النايرة كامل ان شاء الله. جو يلا نمشيو. ودابا غادي نسدو على السنفوره في البوكس ديالها، ما يمكنش نبقاو غاديين بها ويبقى يضرب فيها البرد، وغادي نخبيوها هنايا في الصاك باش ما يجيهاش البرد. جينا من امزميز ضربنا الطواله كامله انا وداك السيد اللي قال لكم راه بيجي عندي، وهنايا وقفنا شويه نرتاحوا بالمحرك. هو السيد اللي معنا، هو على الدراري ديال التصاور خطيره. شكرا اللي تعرفوا يقول علينا في الكومنتير. ان شاء الله تشوفوا الطريق كامله ان شاء الله، شويه شويه غادي نصوروا لكم بعض المقاطع في الطريق حتى نوصلوا للدار ان شاء الله باذن الله، ونتصوروا مع فريخات اللي عندي في الدار، وداك الشيء غيكون يا سلام. احنا قربنا الاخوان. معاد مرحبا بك. الله يحفظك، الله يبارك فيك. سلام. احنا الاخوان وصلنا للازقر، قريب لنا وخلينا 5 كيلومتر نوصل للدار. دخلنا شفنا الغريمات برا، ومازال غنوريهم لكم ان شاء الله. ودابا دخلنا نشوفوا الفريخات، وغنشوفوا الحمام، وغنشوفوا الدجاج، وغنشوفوا كل شيء ان شاء الله. العز Thank you.
طبيعة ربيعة أنا معك حروبة هذا الشيء كذي خلنا وخا ما كنا لا طبيعة ولا ممكن ما كاينش اوراق ما كاينش الدنيا خطره بزاف جا جا هاد الطبيعه هادي واحد الحلاوه زوين الاوراق طايحين وهاد الجو هكا زوين تاعو ما دارهم الليل اللي ما تجيش سكرت بنادي تجي تخلع بالليل شو الدراري دابا هاد الصوت اللي كتسمعوا ما عرفتش واش كتسمعوا ولا لا ديال النقار الخشب كيتقف في الشجره علاه سونيك وهو الماء الدراري غادي حتى لديك الارض اللي لها واش بارك الله على السيوس الله يحفظك دابا غيمشي لهاديك الارض لا تنسقوا انا ومهاد هاد الحواض هادو وقلت ليه صور هنا وعقل عليه يعني كيف ما تتشوفوا دابا راه ما فيه لا ربيع لا شعير لا والو وانا زرعت فيه الشعير من بعد ما سقيتو قلت ليه بلاتي صور هنا وعقل عليه من بعد ما يدبت غادي نصورو لك باش تشوف كي داير البلان يعني كل شيء وجعلنا من الماء كل شيء حي هنا الدراري لقينا واحد الدوده في الارض بحال القبابي شنو سميتها هادي يا يوسف؟ نائد القبابي من نائد بنت عمد القبابي الحشرة ديالها تكون كبيرة شوية على القبابي كتكون كحلة وكبيرة ياك بحال القبابي في الشكل لا اوكي تكون عندها اللرواز هي صافي ان شاء الله فاش غيلقاها يوسف غيصورها لينا ياك الشيخ ان شاء الله باذن الله وحنا باقيين كنتكلاصاو هنايا الدراري هاد الجبل هذا كيدفع علينا داك البرد ديالو راه مايمكنش ومن بعد ما سالينا السقي انا ومهاد مشينا درنا كاسكروت بينما وصل الوالد الغنيمات ودخلناهم كل وحده عطينا ولدها وتطردعوا كما تشوفوا معنا اللهم بارك من بعد ما جينا عند الحميمات عطينا الغنيمات ولادهم مشينا شفنا الحميمات الحميمات والقنان الهيد الاخر ولا الاخر ما شاء الله الحميه هنا كاينين هنايا وكاينين حتى في هذا حتى نربي حمام الحميمات ما مشيتش غير نيكولا تبارك الله يعني تيتميز بالطيران كل شيء يقول تبارك الله ما شاء الله الدراري يعني تيغبر في السماء هنا واحد القنيه عزيزه عليا صورت معها هذا الشيء اللي كاين يا اخوان وشي حاجه يا سلام من بعد ما سالينا زياره الحيوانات خرجنا انا ومعاد جبنا تركيله بالليل نمشيو شويه في هذا الجو اللي داري جدا مظلم مظلم كنبانو في الطلبه الدراري هذه غير الفلاش ديال التليفون الاخر باش كنصوروا السلام عليكم الظلام الدامس مع العلم ان القمر كاين ولكن اخويا الظلام والبرد والحمد لله كندوزو قيشه زوينه وكندوزو نهار واعر هنايا من الصباح حتى العشيه كبيوس داكشي داز ناضي الحمد لله شكرا لك بزاف عشيري الله يحفظك اخويا دابا ان شاء الله غنمشيو نهبطوا للدار نشوفوا شنو نديروا نعسوا نرتاحوا ونتلاقاو غدا في الصباح باش نتحركوا عاوتاني نرجعوا للبنكرير المهم الدراري صباح النور صباح الخير انا بو يوسف لابسين ماري واتش الموتور انا لبستنيش شو تبارك الله شو معك شارة الحواج راه ما يمكنش الدراري خمس شهور تلصال انا بديت اي شهرين هادي باقي قمر باقي ما عرفتش كيفان ولا لا راه هو باقي شاعل ودابا 8 ديال الصباح هو اللي مضوي لينا الكبرى هي اللي مضوي طرا لنا واحد البلان الدراري الموتور فيه بياسه هذا باش خو يوسف دي بانانا عطانا الموتور ديالو
هو اللي غادي نتحركوا فيه ان شاء الله حتى الامزميز. دونك على بركه الله جو. تلقينا الطوبيس يلاه بغا يتحرك. دركنا مهاد مهاد يلاه الله يستر اخويا مهاد. شكرا بزاف لله دوزنا العرض زوين اخويا مهاد. الله يكبر بيك اخويا يوسف. العز الدراري نطلعوا هاد الطوبيس مزاحم نمشيو فيه لمراكش. الله يستر اخويا مهاد. الله يكبر بيك. الله يحفظك.